الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين تصنيع الأنواع الكيميائية. وصلنا الآن للتمرين 6 من السلسلة المعطية ديالو كتقول: تتميز أسيتات الإيزوميل بمذاقها الشبيه بمذاق الموز، وهو نوع كيميائي مستعمل بكثرة في صناعة الأطعمة، وذلك لإعطاء نكهة معطرة للمواد. نحصل على أسيتات الإيزوميل والماء انطلاقا من حمض إيثانويك وكحول إيزوأميليك. بعد تسخين الخليط مدة 60 دقيقة نستخرج أسيتات الإيزوميل بواسطة التقطير. نعطي ذوبان أسيتات الإيزوميل في الماء ضعيفة جدا، ودرجة حرارة غليانه 143 درجة سلسيوس. ندورو هنا المعطيات عندنا نحصل على أسيتات الإيزوميل والماء انطلاقا من حمض إيثانويك وكحول. إذا عندنا نحصل على أسيتات إيزوميل والماء انطلاقا من حمض إيثانويك وكحول إيزوأميليك. هذه المعلومة الأولى. بعد تسخين الخليط لمدة 60 دقيقة نستخرج أسيتات الإيزوميل بواسطة التقطير. عطونا ذوبان أسيتات الإيزوميل في الماء ضعيفة جدا. إذن ذوبانية أسيتات الإيزوميل في الماء ضعيفة جدا، ودرجة حرارة غليانه تي ديبوليسيون كتساوي لنا 143 درجة سلسيوس. أولا، عبر كتابة عن التحول الكيميائي الحاصل عند التصنيع. إذن التفاعل الكيميائي شنو؟ معادلة التفاعل الكيميائي شنو هو؟ لأن هو معادلة كتوصف شنو وقع، يعني شكون أنواع التفاعلات يعني اللي اختفت والأنواع اللي نتجات. إذا رجعنا على الجملة الأولى كتجمع لي هادشي. إذا كتقول لك نحصل على أسيتات الإيزوميل والماء انطلاقا من حمض إيثانويك وكحول. إذا شنو باش كنطلقوا من حمض إيثانويك وكحول إيزوأميليك. علاش كنحصلوا على أسيتات الإيزوميل والماء؟ إذا أولا معادلة التفاعل الحاصل. شنو نطلقوا المتفاعلات كنديرهم هنا وهنا كنديروا السهم. إذا عندنا حمض إيثانويك، هذا هو المتفاعل الأول، حمض الإيثانويك مع كحول الإيزوأميليك. اش كيعطينا؟ عطاونا أسيتات الإيزوميل. إذا كنحصلوا على أسيتات الإيزوميل والماء، هذه معادلة التفاعل كتوصلي كتبوا فيها المتفاعلات والنواتج. ثانيا، أعطي رائحة العدة التجريبية اللازمة ثم حدد دور كل منها. إذا هنا نحتاج التسخين بالارتداد. التسخين بالارتداد غنشوفوا الأدوات العدة التجريبية اللازمة. ثانيا، العدة التجريبية اللازمة للتسخين. إذا عندنا نرجع عملية دابا. المرحلة الأولى هي مرحلة التصنيع، يعني داروا فيها التسخين بالارتداد. والمرحلة الثانية هي المرحلة ديال الفصل قالك بالتقطير، وغالبا يكون التقطير المجزأ. لأن العدة التجريبية اللازمة نبداو بالنسبة للتسخين بالارتداد. الآن غادي نحطو الصورة ديال داك التركيب ديال التسخين بالارتداد قدامنا، وغادي نبداو نكتبو العدة التجريبية هنا. إذن أولا كنبداو من تحت وحنا طالعين. كاين مسخن الحوجلة، فوقو دايرين حوجلة. من بعد الحوجلة دايرين معاها مبرد مقبل. كاين أيضا داخل الحوجلة حصى خفان. إذن هادو هما العدة التجريبية اللي عندنا. إذا تخيلتي الصورة ديال التركيب الارتداد ديال التسخين غتلقى بأن عندك تحت الحوجلة، تحت مسخن الحوجلة موضوعة فوق الحوجلة،
فوق الحوجه كاين المبرد المقبل، وداخل الحوجه كنديرو حصه خفيفه. اذا هذه العده التجريبيه. الان بقى لنا نديرو الدور ديال كل واحد. اذا مسخن الحوجله، هذا الدور ديالو هو التسخين. بالنسبه لعند الحوجله كتحتوي الوسط التفاعلي، على احتواء الوسط ولا الخليط المتفاعل. الخليط المتفاعل. بالنسبه للمبرد المقبل علاش كيدير؟ كيعمل على تكاتف البخار الناتج عن غليان الخليط المتفاعل وتكثيفه. اذا تكثيف البخار وتكثيف الغازات المتصاعد، تكثيف الغازات المنطلقه. بالنسبه للحصه الخفه هضرنا عليه، الدور ديالو هو شنو هو؟ هو توحيد درجه الحراره ديال الوسط ديال الخليط المتفاعل والحيلوله دون حدوث فوران لهذا الخليط. اذا توحيد درجه حراره الخليط التفاعلي والحيلوله دون فورانه، يبقى ما يبدا يتصاعد داخل الحوجره. هذا كان بالنسبه لعند التركيب التجريبي ديال التسخين والارتداد. اذا هنا في السؤال ما كانش واضح الدقه، وقالوا لك اعطي العده التجريبيه. اذا حنا شنو غنحاولوا نعطيو العده التجريبيه ديال التجربه كلها، يعني ديال التسخين والارتداد وديال التقطير المجزأ. الان بالنسبه لي ديال التقطير، العده التجريبيه ديال التقطير حتى هي بنفس الطريقه. اذا كاين عندنا غنحتاجو التسخين، اذا عندنا مسخن الحوجله، عندنا حوجله، عندنا مبرد ولكن ماشي مبرد رأسي، كاين داك المبرد بحال هذا التقطير المائي، المبرد مائل، مبرد مائل. ايضا عندنا بالنسبه للتقطير المجزأ كنحتاجو محرار. قلنا الفرق بين التقطير المائي والتقطير المجزأ نفس التركيب، غير الفرق ديال التقطير المجزأ كنحتاجو محرار باش كنعرفوا في وصل درجه الحراره ديال المجموعه وشكون هو النوع اللي كتبخر في ذاك اللحظه. إذا محرار. وايضا عندنا اناء، كاس ولا شي حاجه فين نجمعوا القطار. مسخن الحوجله الدور ديالو هو التسخين. لان الحوجله قلنا احتواء الخليط المراد تقطيره. اذا المبرد المائل اش كيعمل؟ هذا تكاتف. المبرد دائما الدور ديالو هو التكاتف ديال القطاره، تكثيف الغاز وتحويله الى قطاره. اذا المحرار الدور ديالو هو تسجيل درجه حراره المجموعه الكيميائيه، يعني ذاك الوسط اللي كنسخنوها. اناء الدور ديالو هو تجميع القطار. هنا هذا التركيب ديال التقطير المجزأ، بالضبط التقطير المجزأ. السؤال الموالي: ما نوع الاستخراج الذي يمكن تحقيقه؟ إذا هنا قال بعد تسخين الخليط لمدة 60 دقيقة نستخرج أساسات الإيزوميل بواسطة التقطير. هنا التقطير كيقصدوا به التقطير المجزأ. إذا نوع الاستخراج الذي يمكن تحقيقه هو الاستخراج بالتقطير المجزأ. علاش؟ لأن عندنا هنا أسيتات الإيزوميل مع الماء، كنحصلوا على أسيتات الإيزوميل، أسيتات فلما هذا التفاعل كنحصلوا على أسيتات الإيزوميل مع الماء في الوسط التفاعلي. إذا بما أنهم غير قابلين، نشوفوا هنا، إذا الذوبانية ديال أسيتات الإيزوميل في الماء ضعيفة، إذا هذا ما كيذوبش في الماء، ودرجة الحرارة ديال التبخر ديالهم مختلفة. غادي نسخنوا الوسط التفاعلي، غنسخنوا هذا الخليط هذا، نشوفوا شكون فيهم عنده درجة حرارة التبخر صغيرة. إذا أسيتات الإيزوميل درجة الحرارة الغليان ديالو 143، والماء كنعرفوا بأنه في الضغط الجوي العادي كيتبخر عند درجة الحرارة 100. إذا غادي نسخنوا غادي يتبخر الماء هو الأول. فاش توصل درجة الحرارة المجموعة على عند 100 غادي يتبخر الماء هو الأول، وغادي يتكاتف بعد المرور ديالو في المبرد نحصلوا عليه في الكأس. ومن بعد فاش غادي يتسالى الماء غيبقى عندي داخل في ذاك الحوجه شنو غيبقى عندي؟ غيبقى عندي فقط اسيتات
الإيزوميل. كي غندير أنا بأن الماء نعرف بأن الماء تسالى هنا من خلال درجة الحرارة المحرار. إذا قلنا في الأول درجة الحرارة بقات ترتفع حتى توصل ل 100، إذا فاش توصل ل 100 الحرارة اللي قلنا تبدا نعطيوها للمجموعة ما غتبقاش ترفع درجة الحرارة، وكيبدا تحول الماء من الحالة الصلب الغازي السائلة للحالة الغازية. إذا الماء حنا كنسخنو وداك الماء كيتحول كياخد داك الحرارة وكيتحول بها من سائل لغاز. كتستمر هذه العملية هذه حتى كينفذ الماء. إذا من بعد إذا فاش كنبداو شنو غيبدا دير المجموعة غتبدا ترتفع درجة الحرارة ديالها، غادي نشوفو بأنها بدات توصل 105 110 100. إذا هنا كنعرف بأن الماء راه تسالى، فهاد الحرارة نوقف وغادي نتخلص من داك الماء اللي كان عندي في الكأس ونبقى عندي أسيتات إيزوميل في الحوجلة اللي كنت كنسخن. إذا هنا الاستخراج، نوع الاستخراج الذي يمكن تحقيقه هو استخراج التقطير المجزأ. انتهيت. النوع الاستخراج الذي يمكن تحقيقه هو الاستخراج بالتقطير المجزأ. ولهذا الغرض إذا قالت شنو هي المعلومات اللي خصنا نعرفو درجة الحرارة ديال الأنواع الكيميائية اللي كتكون الخليط اللي غادي نفصلوه. ولهذا الغرض نحتاج معرفة درجة حرارة غليان الأنواع المكونة للخليط. يعني في هذه الحالة عندنا الماء عنده درجة الحرارة ديال الغليان هي 100 درجة سلسيوس، وأسيتات الإيزوميل درجة الحرارة قالنا هي 143.